ونتحدث فيها اليوم عن العسل. العسل يعد أفضل علاج للسعال من سائر العقاقير. أفادت دراسة طبية بأن العسل الطبيعي هو علاج أكثر فاعلية لسعال الأطفال من سائر الأدوية المتاحة في الصيدليات ومنافذ البيع الأخرى، فجرعة من عسل رحيق الحنطة السوداء قبل النوم تفوق في أدائها العقاقير المهدئة للسعال. وجد فريق بحث من علماء طب الأطفال والصحة العامة بكلية طب جامعة بنسلفانيا بمدينة هيرشي أن العسل قد أظهر فعالية أفضل في خفض حدة وتوتر السعال الليلي على نحو ملحوظ من نوعية أو جودة نوم الأطفال وذويهم أيضا، وهو DM الشائع لدى العاملين في مجال الصحة والطب أن المركب النشط في العديد من خلطات أدوية السعال المتاحة للبيع في الصيدليات والأسواق ليس له كبير الأثر على أعراض السعال. تابع فريق علماء بنسلفانيا 105 من الأطفال والمراهقين يعانون من عدوى إصابات مرضية بالجهاز التنفسي، ودامت متابعة الباحثين لهؤلاء المشاركين لمدة ليلتين. في الليلة الأولى لم يتلقى أي من الأطفال والمراهقين المشاركين في الدراسة علاجا من أي نوع، وفي الليلة الثانية تم تقسيمهم إلى مجموعات، تلقت إحداها عسلا وتلقت أخرى عقار ممزوج بنكهة عسل مصطنعة، ولم تتلقى الثالثة أي شيء، وكان ذلك قبل النوم بنصف ساعة تقريبا. وقد أجاب أهالي الأطفال والمراهقين عن أسئلة الباحثين المتعلقة بالأعراض التي مر بها أبنائهم ونوعية نومهم، وكذلك قدرة الأهل أنفسهم على النوم. وكان الأهالي قد قيموا بتقدير العسل بديلا أفضل فاعلية كثيرا من ناحية تخفيف الأعراض. يذكر أن وكالة معايير الغذاء القياسية بالولايات المتحدة توصي بعدم استخدام العسل غذاء للأطفال الذين تقل أعمارهم عن سنة، وذلك احترازا من مخاطر التسمم بالبكتيريا.